السلام عليكم. اليوم غادي نمشيو للمركز ديال تكوين الممرضين اللي كاين في رياض المخا. الانطلاقة غتكون من هنا من حدا الكتبيه. كاينين هما جوج الطرقان. انا غنمشي مع الطريق اللي بعيدة حيت ما يمكنش نمشي مع الاخرى حيت interdit. هذا هو مسجد الكتبيه. هنا اما يمكن لك تمشي من لهنايا، هذه هي اللي سهلة بالنسبة اللي غاديين على رجليهم، يمشيو من لهنايا حتى الفندق التازي ورياض المخا وهي مدرسه. حتى انا ميمكنش نمشي من هنا حيت interdit، غادي نمشي من لهنا عاد ندور. تبعوا الفيديو حتى نوصلوا للمركز ديال تكوين الممرضين رياض المخا. غنمشي طوالة وغادي ندورو على ليتنا اليسار. وهذا المعهد ديال تكوين الممرضين كاينين ثلاثة، كاين هذا تاع رياض المخا، وكاين الثاني كان في المواسين راه كنت صورته، وكاين الثالث حدا بنو طوفايل. صافي غنمشي طواله وغادي ندورو على ليتنا اليسار. الا مشينا طواله غادي نمشيو عرصة المعاش. هذا اللي قدامنا هو فندق تازي، وهذا هو البرانس، وحنا غادي ندخلو من هنا من الوسط. هذا اللي قدامنا مباشرة هو رياض المخا، مستشفى رياض المخا. صافي احنا وصلنا. معهد تكوين تقنيين في النقل والإسعاف الصحي، وهذا هو درب السقاية اللي كيجينا تخرجنا في رياض الزيتون.